يا حما يا وخي، يا شكري يا وخي، اخي ما شبعتوش بالعصبه اللي عطيها الاخوانجيه؟ تدافعوا عليهم بلوشي في المحاكم تاع بن علي، جرى في جرتكم بن علي وعذبكم من جرتهم وهما في لندرا وغيره وغيره، دفعتوا عليهم. حما انت وقعت معاهم اتفاقية ولا اسمها بيان 28 اكتوبر، عملت معاهم ضرابات العامه. الاخوانجيه دزوكم، كفروكم، ردوكم تتامروا على امن الدوله، ردوكم تحبوا تقسموا البلاد، ردوكم وردوكم وردوكم. وتوا كي سيدكم الباجي اللي هو تعرف الناس الكل انا عاديته وسبيته وكل شيء، وخدم للاخوانجيه كيما خدمتوا لهم انتوما، في بالكم بهم زعما توانسة، وكل توانسة عندهم الحق وعندنا المشاعه في البلاد ونحبوا بعضنا والشراكه في البلاد ووطننا وكل تونسي عنده الحق. هذوما ما همش توانسة. الاخوانجيه جايين من بزع مش متاع حنبعل، جايين من بزع الجرذان متاع زبور ام السعودية المنيكه تاع زبي وقطر. تفهموا يا منيكين؟ الجرذان اللي لعبوا بكم. شوف مش كان الجرذان، خميس الشماري دزهولكم هوكا سفير بتاع تونس في اسمه في بلاصة المازري حداد في اليونسكو. اللي خدمتوا معاهم كل دزهولكم. الميبون ما يتسمى ميبون الا ينيكوه مرتين، المرة الاولى ما فاقش، المرة الثانية كي يحب العصبة معناتها هو ميبون وبهيم surtout. توا جاي قال لك عودة حزب الدستور، والباجي قايد السبسي قاعد يلم في حزب الدستور، ولا والاخوان والسلفيين توانسة، ونحن باش نتيعوا بحزب الدستور، وكمال مرجان والطيف وزبوركم. اي نعم يا ولد القحبه، اسمعوها مليح يا مبنا. شوف كمال الطيف نكره زبور امه، اما جينيكم نصافحوا اذا يضرب مع الزبي كرتوش ضد الاخوانجيه. بن علي كيف كيف، اسمه هو الباجي قايد سبسي كيف كيف. كل من يعادي زبور ام الاخوان المجرمين اليوم هو حبيبنا ورفيقنا. هذه القواعد الماركسيه اللي تحكوا بها انتوما، تحديد العدو الرئيسي والعدو الثانوي ومن يمكن التحالف معه ومن يمكن تذليله ثم القضاء عليه. يا بهيم يا حمار، السياسة تكتيك وخباثة ودهاء، مش لغة نقول احنا نقول. وانا عملت مرة interview ناجحة في التلفزة مع واحد سلفي خاطر بهيم، ورجعت لزبوبنا مقاتل وصامد. تبرع يعطيك زب على فؤادك. العدو الرئيسي اليوم مش ازلام حزب الدستور، ازلام حزب الدستور تناكوا تحطوا في التوش. الاخوانجيه قاعدة تحط في نساها ورجالها القحاب والنياكه في الولايات في الادارات في زبورمكم القحبه. يخدموا معك الميبون سامي الفهري اكل عطاي اللي توا مستغني بفلوس الشعب التونسي وعلى زكم ممو القحبه قضايا ميبونه. وعندي عليك دوسيات يا ميبون يا سامي الفهري يا عطاي امك القحبه. اشكي بزبي وين تحب يا ولد الميبونه، انيكك انيكك انت وحما وشكري بالعيد وكل المبنى بتاع القيادات اليسار كلكم يا باين. قال لك حل البيجي قايد الدستور، عديتوا زبورم والباجي اكثر من زب انتوما، اما طلع رجل من زبورمكم. لعبوا له لعبه فاق باللعبة ودار على زكمهم. انتوما مزعمتوا مزعم كان في البلاده والروايق البارد والتقويش المنيك. ايامات الثورة قبل 14 قلت لكم عملوا حكومة تحت الارض، حكومة وطنية سرية تنظموا بها صفوف الشعب التونسي من أجل إطاحة بهذا النظام المجرم العميل السفاح. ثم مديتوا ديكم الإخوانجية يا نياكا، ديما تدزلكم ديما بهايم. La gauche c'est toujours les dindons de la farce. يعطيكم زب على فؤادكم. اليوم المطروح الوحدة الوطنية الصماء، كلنا دساترة وطنيين ديمقراطيين بوكت قوميين عرب بعثيين بلوعجية مصلين كفار مسلمين وطنيين ضد الاخوان المجرمين. يا هذا مقياس زبي خلينا عارفين الاخوانجيه توت. انا بن علي يا زبي، تي بن علي يجي ملايكة قدامهم. هذا هو بسم الله نصبوا في ولاد اختهم ولاد عمتهم اللي نيكوا فيهم les maîtresses نتاعهم متمكين من زبون الولايات باش ينيكوها الكل، باش ينيكوكم في الانتخابات الجاية. وتو تشوفوا البلديات كيف كيف. وانتم قالت البيجي قايد يريد اعاده حزب الدستور. اي حزب الدستور خير من زبور من الاخوانجيه، وبن علي خير من راشد الغنوشي وحمادي جبالي. وتشدوا لي من زبم زبورم بابا. انت شكري بالعيد تعرف زبي ايش عمل فيها بن علي، انت تعرف يا نياك ايش عمل في زبي بن علي، وانا كيفاش خدمتك طلعت نياك وماكش راجل. ما زعيم كان تحب على البلايص، في بالي بيك تسافر بعد بروكسل ومشيت لسويسرا ومشيت لزوق خالتك وتتشراب 3 دور وبتربو فلس يلهب عصبك. اليوم الناس الواقفة ضد الإخوان المجرمين، مهما كانوا، من أين جاءوا، من كانوا، هم أحبتي وأصدقائي. ومن بعد ميمونة تعرف ربي، وميمونة تعرف ربي باش يقولوها، واليمين بس باكوش في صدره. وصلني ساعة نتعدى الواد ومن بعد نشوف، ولا كما قال صاحبي عطي الكلب يعديكم، همكش في انتون ريحته ولا كيفاش. يا بهيم يا حمار، القواعد والابجديات نتاع الماركس اللينينيه بالحرام ما فهمتوا من حد شيء، مش ما فهمتوا من حد شيء، نسيتوها وتنسيتوها. قايك حزب الدستور، نعم يحيى حزب الدستور، وتخرى لي من زبي، تخراو لي من زبابه. حزب الدستور après tout حرر البلاد ولا مبنى باعوا البلاد. يعطيك عصبه ليك ولنضالاتك وزبرم حبسياتك وربطياتك، زب على فؤادك انت وشكري بالعيد وكل النياكه اللي بالسب زبي. يقول لك جاي البريك بتاع بن علي، بتاع بن علي، بتاع بن علي خير من الميبون نتاع زبور امك الطحان حمادي الجبالي اللي مشى يساسي عند السعوديين وعطاوه العصبة وخلوا بن علي غديكا. تنيكم بن علي نسامحه والخوانجيه ما سامحهاش. بن علي اللي حكم باسم القانون الوضعي، ما قالش انا ربي قال لي. هذوم يتقحبوا على زبي، صاروا لهم نشولا مسخه بالبزع نتاع ترشقانه وزكمهم القحبه. نطهر وزارة الداخليه، طهر زكم امك القحبه. سلام على شعبنا وان لثوره حتى النصر. انت يا حمه وشكري يعطيكم زب من حلب ويعطيكم عصبه وساق وسطل بزاق وعصبه ويد فرما ما تشد. هذم كلمات قدم حاب نقولهم، ذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين، وداخله في اطار الحضارة العربية الاسلامية بتاع تونس. هذاك هو اللي كاين معكم وهذا الشيء يلزم. نعم، نحن جلال بريك روح شعب تونس نساند مبادرة الباجي قائد سبسي. هو على الاقل برقيبي حر وراجل، كي ياكل كبوت يقرا الحسابات نتاعو ويعاود يرجعها وينجح من الاول جديد. سلام عليكم وانا لا ثورة حتى النصر.